السلام عليكم البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ بخير؟ صحتكم؟ اموركم هانيه؟ كلشي مزيان؟ نتمنىكم تكونوا بخير وعلى خير ان شاء الله يا ربي. مرحبا بكم عندي في هذا الفيديو. هذا الفيديو غادي نشارك معكم لكم كيفاش غادي تلصقوا لكم هكا في الجلابه. ها هو الكم ديالنا كما كتشوفوا، ها الجلابه حنا لصقنا القب الكتاف. دابا كنجيو الكم ديالنا بحال هكا، كنطويوه على جوج بحال هذا الشكل، كنجيو المنتصف ديالو هنايا كنعلموه هكا بشي كرانه بحال هكا، راني كرينيتو بالمقص. دابا غادي نجي غادي نشد هنا بحال هكا باش يبان ليا بهذا الشكل. دابا غادي نشدو بالفنيت غادي نجيبو هكا en face مع هاد الملاقيه ديال الكتف، وغادي نشدو بحال هكا. دابا غادي نجيو غادي نضربو هنايا في هاد الملاقيه بحال هكا، وغنبداو الملاقيه ديالنا عادي. نشدو الثوب نخدمو عادي الملاقيه ديالنا عادي. بحال هذا الشكل. كنظن الملاقيه باينة يا البنات. غادي نخدم عادي حتى نوصل لهاد هنايا، حتى نوصل لافان ديال الكم، وغادي نرجع معكم. اذا البنات انا رجعت معكم، انا خدمت هاد الجهة خدمتها كاملة، ها هي حتى لهنا. انا جاني لكم كبير شي شوية على الصدر، ولكن ماشي مشكل، من الاحسن يجي لكم كبير ولا يجي الصدر كبير، لان غادي يتنقص في العبار. ها هو دابا جيت في نفس البلاصة فاش بديت، غادي نبدا عاوتاني باش نخدم هاد الجهة. بسم الله. بسم الله. نضربو هنايا، نهزو هاد الغرزه. نضربو في هاد الغرزه. يعني غادي نخدمو عادي، الملاقيه ديالنا عادية بحال هكا. طيب نوصلو عاوتاني ديك البلاصة، يعني ندورو الكم ديالنا كامل وغادي نتلاقاو ان شاء الله. اذا هاني كملت لكم ديالي البنات كما كتشوفوا، ها هو. هذا هو الكم ديالنا. اذا هذا هو الدرس ديالنا ديال اليوم البنات، نتمنى ينال الاعجاب ديالكم، وما تنساوناش ب les likes ديالكم والتعاليق وال partage، واشتركوا في القناة اللي مازال ما اشتركاتش. حتى الفيديو الجاي ان شاء الله. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.